بهذا الشكل. شو كاين من قبل؟ كان رأس باليه، مثل رأس الباليه، مثل قال عم يشحت فراس، مثل عصفور عم بطير هو. شو؟ ايه رفقاتكم جاهزين؟ نحن جاهزين. يلا يلا جودي وسارة، جودي ودينا. يلا اس برفع الاصبع لو سمحتوا. شو متخيلوا؟ okay. بتعيد لنا الخيال؟ شو متخيلوا؟ حرف H. كيف؟ انه هيك موصولين ببعض؟ طيب بدي خيال ثاني. عندنا حسن عم بيرقصوا. عندك عم يرقصوا. غيره. شو اللي وصلهم لهي سيرينا بقول لك شو؟ لا ما بصير. لا اخر شيء انتم بتحكوا. هشام ايه فكر. شلون؟ okay. شو تخيلتوا؟ انا بقول لك، انا متخيله انه ماشيين انا وياها مثلا بالسوق ورفعنا اجرنا هيك عم ننزل من وسخة وماسكين شنطايه. شنطايه؟ برافو برافو.